السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائنا ومتابعينا الكرام، أهلا بكم من جديد على قناتنا أردوينو USB 32 إلى فيزيك. موضوع حلقة اليوم هو بمثابة تتمة للموضوع السابق الذي تطرقنا فيه لدرس الخاص بالفيزياء والكيمياء للسنة الثانية بكالوريا، والذي كان عنوانه ديكروسانس راديو أكتيف، التناقص الإشعاعي، والذي يندرج ضمن جزء التحولات النووية لي ترانسفورماسيون نوكليير. أدرجنا في الدرس السابق مجموعة من الاختبارات والتمارين، ووعدنا بأننا سنقوم بتصحيح لتلك التمارين في فيديو مستقل. إذا موضوع هذا الدرس هو تصحيح هذه الاختبارات وهذه التمارين. معكم داتسي أحمد. تطرقنا في الدرس السابق والذي أنصحكم بمتابعته أولا قبل إنجاز هذه التمارين، وألا تطلع على الحلول حتى تقوم بإنجاز التمارين أولا، فالفيزياء تتعلمها انطلاقا من مجهوداتك الخاصة ومحاولاتك لاستيعاب المفاهيم المدرجة في الدرس، وأن تتقن الدرس جيدا أولا قبل أن تنتقل إلى التمارين. إذا كان الموضوع الدرس السابق هو stability and stability دي نويو، استقرار وعدم استقرار النواة، وتطرقنا لمكونات النواة وللنظائر وللكتابة XAZ وللمخطط سيغري NZ، وتطرقنا كذلك للراديو أكتيفيتي، النشاط الإشعاعي ألفا بكل أنواعها، ألفا بيتا بلس بيتا موان وغاما، وقوانين التناقص الإشعاعي. ثم تطرقنا كذلك لقانون التناقص الإشعاعي، كيف تتغير عدد النويات بمرور الزمن، ثم أهمية التناقص الإشعاعي، وكذلك لزمان نصف العمر، وتطرقنا كذلك لتطبيقات في التاريخ باستعمال التناقص الإشعاعي. إذا لننتقل إلى اختبار معلوماتنا ومكتسباتنا من خلال ذلك الدرس. الاختبار الأول الذي بدأنا به هو هذا: un atome radioactif est stable chargé électriquement instable. إذا الجواب الصحيح هو ان اتوم راديواكتيف. شنو هي ان اتوم راديواكتيف؟ هي واحد النواة غير مستقرة. إذا الجواب الصحيح هو سي انستابل. ان اتوم راديواكتيف سو ديزانتيغ بور غانيي ان. إذا واحد النواة مشعة تتفتت لكي تحسن أو لكي تربح من شحنتها الكهربائية، من كتلتها، من استقرارها. إذا الجواب واضح هو لي بور غانيي ان ستابيليتي، من الاستقرار، من أجل الاستقرار. Le diagramme NZ de Séguret représente l'ensemble des isotopes connus. On retrouve en rouge les isotopes stables, mais également les isotopes radioactifs en jaune et en bleu sur le schéma ci-contre. إذا على هذاك الشكل اللي على اليمين، اللي بالأحمر فهي مستقرة، اللي بالأزرق وبالأصفر فهي غير مستقرة، نواة غير مستقرة. إذا هذا مقتضب من مخطط سيغري NZ. السؤال الأول: définir le terme isotope. شنو كنعنيو بنظير أو نظائر؟ donner la composition du noyau de chaque isotope de l'azote. يعطي تركيب نواة كل من نظائر الأزوت، يجب أن تتعرف عليها على هذا المخطط. en analysant leur structure، بتحليل بنيتها، identifier quelles particules est en excès dans chacun de ces isotopes. ما هي الدقيقة en excès، يعني اللي هي أكثر، واش هما النيوترونات ولا هما البروتونات؟ لأن قارنا في الدياغرام ديال سيغري فهو كيعطينا النواة المستقرة وكيعطينا النواة اللي عندها واحد الزيادة إما في عدد النيوترونات وإما في عدد البروتونات، هو اللي كيجعلها غير مستقرة. السؤال الرابع: on déduire le type de radioactivité associée. حدد نوع التفتت، هل هو ألفا أم بيتا أم غاما إلى آخره، الخاص بهذه النواة الخاصة بالأزوت بنظائر الأزوت. خامسا: expliquer le fait que les isotopes d'azote 14 et 15 représentent près de 100% des atomes d'azote présents sur Terre. يشرح علاش أن الأزوت 14 و 15 هو اللي كيمثل 100% ديال الذرات ديال الأزوت الموجودة على الأرض. نبدأ بالسؤال الأول: définir le terme isotope. إذا يجب أن تكون تضبط جيدا هذا المفهوم إيزوتوب. دونك شنو هو إيزوتوب؟ دو نوايو سون إيزوتوب، جوج نواة تعتبر نظائر لبعضها البعض. سيلزون لو ميم نيميرو أتوميك زد، يعني دوك اللي عندهم نفس
العدد الذري اللي هو زد، يعني عدد البروتونات، لان شفنا من قبل بان الزد كيمثل عدد البروتونات ماشي عدد الالكترونات، فهو عدد البروتونات. مي ان نومبر دو ماس ا ديفيرون، اذا هما كيكون عندهم نفس الزد وكيختلفوا من حيث عدد النوايات، العدد الاجمالي للنوايات. نومبر دو ماس ا هو عدد البروتونات زائد عدد النيوترونات. دونك لي زيزوتوب ديفير دونك بار لور نومبر دو نوترون. فاش شفنا مثلا دوك ديال الازوت، النظائر ديال الازوت، علاش قلنا بان هادوك النظائر ديال الازوت؟ لان كلهم عندهم زد يساوي 7 7 7 7 7 7، كيختلفوا من حيث ا 12 13 14 15 16 17. اذا هادو كيتسموا نظائر الازوت بيان لي زيزوتوب دازوت. السؤال الثاني دوني لا كومبوزيسيون دو نوايو دو شاك ايزوتوب دو لازوت. دونك هنا خصك تعرف بان ا اللي هو كيكون الفوق و زد هو اللي تيتكتب من التحت. اذا زد هو كيمثل عدد البروتونات و ا كيمثل عدد البروتونات مع النيوترونات. دونك باش تحدد لا كومبوزيسيون غيخصك عدد النيوترونات. اذا خصك تاخد العدد الكلي اللي هو ا ديال النوايات، غتنقص منه عدد البروتونات وغيبقى لك عدد النيوترونات. اذا فمثلا بالنسبه ل n 17 7 عطينا هذا المثال هذا وتطبق على الامثله المتبقيه. اذا ا كيساوي 17 و زد كيساوي 7 و n كيساوي 10. كيفاش لقينا هذاك n كيساوي 10؟ غناخذوا العدد الكلي اللي هو ا نقصوا منه زد، 17 ناقص 7 كيعطينا 10. وهكذا بالنسبه للاخرين كذلك تطبق نفس العمليه. اذا اترك لك الفرصه باش دير الامثله المتبقيه. السؤال الثالث on analysant leur structure identifier quelles particules est en excès dans chacun de ces isotopes. اذا الان ما دام انك حددتي البنيه ديال كل واحد منهم فراه غادي تعرف في كل وحده شنو اللي كثير، واش البروتونات ولا النيوترونات. اذا فقط غادي تقارن زد مع ان. اذا بالنسبه للاول مثلا عنده عدد النيوترونات 10 وعنده عدد البروتونات هو 7، دونك لا بارتيكول اون اكسي اللي كثار بزاف هما النيوترونات. نفس العمليه غتطبقها بالنسبه للاخرين. ننتقلوا للسؤال الرابع ونديدويغ لو تيب دو راديو اكتيفيتي اسوسي. اذا انطلاقا من المقارنه ديال عدد البروتونات ولا النيوترونات شكون اللي كثير، من تما كتستنتج لو تيب دو راديو اكتيفيتي. هادشي شفناه ملي درسنا لو دياغرام ان زد في الدرس ديالنا. اذا فمثلا بالنسبه للراديو اكتيفيتي بيتا موان فكيكون عدد النيوترونات هو اللي كثير مقارنه مع عدد البروتونات. بالنسبه لهادو اللي انستابل حنا غنشوفوا هادو اللي انستابل هما اللي بالازرق جوج اللي الفوق، ثم الاخرين بالاصفر اللي في الاسفل هما اللي انستابل يعني اللي راديو اكتيف. دونك الاخرين غادي يكونوا بيتا بلس راديو اكتيفيتي بيتا بلس، لان عدد البروتونات هو اللي اكبر من عدد النيوترونات، هادشي اللي كيجي لهم انستابل. بينما الجوج الاخرين اللي بالاحمر 15 و 14 فهما سون ستابل ne sont pas radioactifs. Expliquez le fait que les isotopes d'azote 14 et 15 représentent près de 100% des atomes d'azote présents sur Terre. Donc علاش كنلقاو هاد النوع هذا لازوت 14 ولازوت 15 فقط في الارض، كيمثلوا 100% من لازوت اللي موجود في الارض؟ فباسكو سون ستابل دونك هما اللي كيتواجدوا على الارض. دونك دائما ليزوتوب اللي هو ستابل هو اللي كتلقاه موجود في الارض، بينما الاخر اللي انستابل دونك كيلتفا سو ديزانتيغري غادي يتفتت وغادي يتحول لنواه اخرى اذا ما لقاوش على الارض. إذا l'azote naturel est constitué des deux isotopes stables N14 et N15. إذا الازوت اللي كان عندنا في الأرض فكيتكون من لازوت 14 ولازوت 15. هاد الأخراني راه هو قليل بزاف إيطون تخي مينوريتير، وغتعرف بأن راه كيبان لك بأن N و Z تما مختلفين بينما بالنسبة ل N14 فهما متساويين. دونك دابخي هاد الريفيرونس هاد المرجع هذا كيمثل لازوت 14 99.636 يعني 20%، والاخر 0.364 تقريبا. دونك واحد المصطلح اللي بغيت نهضر عليه هنا هو بوزيتون ولا بوزيترون. كاين اللي كيسميه بوزيتون وكاين اللي كيسميه بوزيترون، ربما تكون قريتيه في الكتاب ديالك غتلقاه بوزيترون. نورمالمون اللي صحيحه هي بوزيتون بالفرنسيه وبوزيترون فهي بالانجليزيه. دونك بارتيكول اشنو هو بوزيتون ولا بوزيترون اللي هو سميناه بيتا بلس، بارتيكول اليمونتير دو ميم ماس كو الالكترون، عندها نفس لا ماس بحال الالكترون على نفس الكتله مي دو شارج اوبوزي. الالكترون عنده شارج
négative والبوزيترون عنده charge عفوا l'électron عنده charge négative والبوزيترون عنده charge positive. Donc positron est un terme anglais. Donc هذيك الكلمة فهي بالإنجليزية. Donc le positron peut être comme l'électron, le produit de la désintégration d'un grand nombre d'isotopes radioactifs dont certains sont utilisés en médecine nucléaire par la technique appelée tomographie par émission du positron. هذا l'extrait هذا فهو من l'ouvrage Larousse Midi Médical. هذه فقط كإضافة. ننتقلوا للتيست الآخر. l'équation de réaction correspondant à une désintégration alpha est. عرفنا بأن الديزانتيغراسيون ألفا هو واحد ترانسفورماسيون نيكليير اللي كيتم خلاله التحرير ديال واحد لا بارتيكول ديال الهيليوم He4 2. دونك لا بون ريبونس هي الأخرانية بيان سور. اون ديزانتيغراسيون بيتا بلس هو واحد تحول واحد ترانسفورماسيون نيكليير اللي كيتميز بكونه كيكون ليبيراسيون تحرير ديال واحد البوزيتون اللي هو بيتا بلس. Donc, الجواب الصحيح هو الأخراني. ثم الكاتريام la radioactivité alpha correspond à l'émission d'un noyau d'hélium. هذا ذكرناه من قبل. Donc الجواب الصحيح هو C. La seule radioactivité ne modifie pas la charge électrique du noyau qui se désintègre. Et donc هنا ne modifie pas la charge. Donc le numéro de la charge شنو هو Z هو عدد البروتونات. Donc في ألفا راه كيتغير. إذا شفتي مثلا في هذوك الأمثلة اللي من قبل غتلقى مثلا 84 كان 86 ورجع 84 دونك تغيرت لا شارج. كذلك بيتا بلس غادي تغير لا شارج إما غتنقص وإما غتزيد. الزيد إما غينقص وإما غيزيد. في بيتا بلس و بيتا موان كلهم كنلقاو إما زد بلس 1 ولا زد موان 1 في لو نوايو فيس. دونك اللي ما كيغيرش لا شارج هو لا راديو اكتيفيتي غاما بيان سور 00. دونك ما كتغيرش كتحول لو نوايو فيس اللي كتكون في واحد ليطا مطارة يعني في واحد الحالة إطارة إيطا إكسيتي وكتحول لواحد ليطا بلو ستابل كي ني با إكسيتي. دونك الجواب هو الثاني بي. L'activité radioactive correspond à un nombre de désintégrations par. شنو هي لاكتيفيتي؟ قلنا بأنه هو عدد التفتتات في كل ثانية. دونك par unité de temps. L'activité A d'un échantillon est liée au nombre de désintégrations n par la relation. Donc شفنا هاد la relation هادي. Donc A égale à moins dn sur dt. عدد التفتتات moins dn كيمثل العدد ديال التفتتات و dn و dt bien sûr هو المدة الزمنية. Donc deuxième réponse. Le temps de demi-vie augmente avec la masse de l'échantillon, diminue avec la masse de l'échantillon, reste le même quelle que soit la masse de l'échantillon. كنعرفوا بأن T1 demi هو كيميز لو نوايو. كل نوايو عندها واحد زمن النصف. دونك لا علاقة له بالماس ديال l'échantillon وإنما هو كيتعلق بلو تيب نوايو النوع ديال النوايو اللي كتدرس نتايا. Au bout d'un temps correspondant à 3 demi-vies, le nombre de noyaux radioactifs d'origine a été. واش غيتقسم على 3 من بعد واحد الوقت من بعد 3 ديال دومي يعني 3 تي ان دومي لا دوز 3 تي ان دومي. واش هذاك العدد اللي كاين فيه غيتقسم على 3 ولا غيتقسم على 6 ولا غيتقسم على 8؟ كنشوفوا عرفنا بان او بو دان تي ان دومي واحد تي ان دومي كيتقسم على جوج. داكشي اللي كان عندك في الاول الاصلي كيولي العدد ديالو النصف. دونك من بعد دو تي هذاك النصف اللي هو ان 0 سور 2 غيتقسم على جوج غيولي ان 0 على 4. من بعد 3 تي غتولي هذيك ان 0 على 4 غتقسم على جوج غتولي ان 0 على 4 مقسوم على جوج هي ان 0 على 8. دونك il sera divisé par 8. Donc la bonne réponse est C. Le nombre de noyaux radioactifs dans un corps humain mort diminue au cours du temps et constant au cours du temps augmente au cours du temps. Donc شفنا بأن l'activité d'un organisme mort فهي كتنقص مع مرور الزمن لأن هذاك ليزوتوب راديو اكتيف اللي كيكون في الجسم ديال الانسان فهو ما كيبقاش يتجدد. دونك مع المده كيبدا يتفتت وكيتحول. دونك il va diminuer au cours du temps. Le temps de demi-vie d'un isotope radioactif lors d'une datation doit être petit par rapport à l'âge de l'objet à dater, n'a aucune influence sur la datation, doit être de l'ordre de l'âge de l'objet à dater. Je vous le جواب الأول doit être petit par rapport à l'âge de l'objet à dater. Donc إلا كان صغير هذاك تي ان دومي صغير بزاف فهذا كيعني أن هذاك لو نوايو غادي يتفتت غادي يكمل
فواحد المده زمنيه قليله. دونك الا كمل دونك لا داتاسيون ديالنا ما غاديش تنفعنا لان صاي تفتت كل شيء. دونك ما خصوش يكون دونك تي ان دومي ديالو صغير بزاف مقارنه مع لاج، يكون كبير شي شويه انا اونكور انفلونس دونك سي با بوسيبل. دونك doit être de l'âge de l'objet adapté من الاحسن. Pour effectuer la datation au carbone 14 d'un organisme biologique mort, باش نديرو لا داتاسيون بالكربون 14 بالنسبه لواحد لورغانيزم biologique اللي هو ميت, il faut connaître les activités actuelles de ce radioélément et à la mort de l'organisme. خصنا نعرفو شحال هي لاكتيفيتي ديالو دابا ونعرفو شحال كتساوي ملي مات في اللحظه فاش غيموت شحال تكون كتساوي. اولا واش غتكون سون اكتيفيتي اكتيفمون سولومون غنعرفو غير لاكتيفيتي ديالو الحاليه, ولا نعرفو لاكتيفيتي ديالو على مور د لورغانيزم سولومون. دونك عرفنا هاد في لا داتاسيون كنحتاجو لاكتيفيتي في اللحظه فاش مات, وكنحتاجو كذلك لاكتيفيتي في هذيك اللحظه فاش حنا بغينا نديرو ليه التعريف. دونك لا بون ريبونس سي ا. هذا بالنسبه ل 4 جي ريبوندي ا 4. دونك بور 3 بور لا داتاسيون il est impératif, donc هذاك بالنسبه ل 4. Pour la datation, il est impératif que la réintroduction de noyaux radioactifs dans l'échantillon ne soit pas possible. علاش؟ هذا الجواب هو اللي صحيح, لان الا كان واحد الفتره معينه ضفنا ليه دي نوايو راديو اكتيف غادي تخسر لينا لا داتاسيون ديالنا. دونك خص ما يكونش ريانترودكسيون ديالو, ويكون بيان سور كيحتوي عليه اصلا في البدايه منذ البدايه. لورغانيزم سوا مور, دونك خصو يكون يموت باش ما يتجددش هذاك الراديو اكتيف. لي نوايو ايتيدي نو سوا با دونجورو, يمكن نختاروها كذلك سيرتو الا ما قدرناش اننا نديرو وسائل الحمايه دو بروتيكسيون. Alors on passe à l'exercice numéro 1. On considère l'équation de réaction suivante. عندنا هاد الرياكسيون هذا. Identifier le type de radioactivité et la particule émise. Donc هنايا كان عندنا Z égale à 59. Le noyau fixe عندها Z le nombre de protons 60. Donc كاين augmentation. Donc في هاد الحالة هادي سي لا radioactivité بيتا موان, واللي كيبينها هو هاديك لا particule émise اللي هي E moins 0 moins 1, c'est un électron, donc bêta moins. Exercice numéro 2, on considère l'équation de réaction suivante. عندنا X à Z كتعطينا SM 148,62 plus un noyau d'hélium 4,2. Identifier le type de radioactivité. كاين émission ديال l'hélium, donc c'est la radioactivité alpha. Aucun كذلك changement de A et Z, donc c'est la radioactivité alpha. Déterminer la composition du noyau radioactif avant sa désintégration et à quel élément il correspond. Donc avant la désintégration, c'est X à Z. Voilà, la composition avant sa désintégration et à quel élément il correspond. Donc باش ايدونتيفيو هاد لو نوايو خصنا نحددو ا و زد باش كنحددوهم بلي لوا دو سو دي. مثلا ا غادي يساوي 148 زائد 4, دونك غيساوي 148 زائد 4, وبالتالي غادي نتعرفوا على ا. وكذلك زد خصو يساوي 62 زائد 2, دونك انا استعملنا لي لوا دو كونسيرفاسيون باش نتعرفوا على ا و زد. دونك عندنا 62 زائد 2 هي 64. دونك باش نتعرفوا على هاد ليليمون هذا اكس, فسكي كاركتيريز ليليمون شنو اللي كيميز ليليمون هو الزد, وهذاك العدد زد هو اللي كيميزو. باش تعرف على هذاك اكس خصك تعرف الزد. دونك لا كومبوزيسيون ا غتكون 148 زائد 4 عطينا 152, و زد غادي تساوي 62 زائد 2 هي 64. دونك خصنا نقلبوا على ليليمون اللي الزد ديالو كيساوي 64, وهنا باش نعرفوه خصنا ضروري من لو طابلو بيريوديك كنمشيو كنبحثو على زد ايكال 64 وكنلقاوه. دونك هنا كتبحث على زد ايكال 64, دونك سي غودولينيوم هو هذاك جي دي عنده 64 غادولينيوم سي دو سويت. دونك لي مهم هو تعرف البرانسيب. دونك زد باش تعرف ليليمون زد ديما un échantillon de roche contenant du cobalt bombardé artificiellement par des neutrons contient dès lors, donc اللحظة فاش درنا البومباردمون يعني ضربناه
كوبالت 59 ضربناه بلي نوترون، وفي هذيك اللحظة ولا هذاك ليشانتيون كيحتوي على 57 في 10 أس 17 نوايو ديال الكوبالت 60. من بعد 2 دقائق il en reste plus que بقى منه فقط 23 في 10 أس 16. Déterminer l'activité radioactive de cette roche. Donc هنا شنو غادي نستعملو؟ غادي نستعملو لا لوا دو ديكرواسونس. عندنا n0 c'est-à-dire le nombre de noyaux initial اللي غيكون عندنا هو 57 في 10 أس 17 ديال الكوبالت 60. من بعد 2 دقائق غيبقاو عندنا 23 في 10 أس 16. دونك غادي نستعملو لا لوا دو ديكرواسونس A égale à A0 l'exponentielle de moins lambda t. ومن تما غادي نبحثو على تي، غنخرجو تي من هذيك لا غولاسيون. انا كنحاول ما امكن نعطيك لي زيدي وانت حاول تستيلو ديالك وتعبر على هادشي اللي كنقول لك دابا هنايا. دونك شنو غادي تحتاج في الواقع؟ شنو هو اللي مجهول؟ ما عندكش هنايا، ما عندكش لامدا. انا باش تستعمل ا لانستون تي ايكال ا زيرو اكسبونسيون دو موان لامدا تي باش تخرج ا في هاد اللحظه تي، يعني في عند 2 مينوت راه خصك يكون عندك لامدا. دونك خصك تبحث على لامدا. Alors comment on va faire? Donc AT égale à 0, on a N0 égale à 57 fois 17 noyaux. AT égale à 2 minutes, on a 23 fois 10, 16 noyaux. Ça c'est d'après les données. On sait que AT égale à lambda N, loi de croissance, bien la définition de l'activité, pardon. Donc A0 égale à lambda fois N0. L'activité AT égale à 0 égale à lambda fois le nombre de noyaux existants AT égale à 0. L'activité à 2 minutes va être égale à lambda fois n, le nombre de noyaux de minutes. Déterminons donc lambda. Donc on sait que nt égale à n0 l'exponentielle de moins lambda t, ce qui va donner n sur n0 l'exponentielle de moins lambda t. On va entrer la fonction logarithme nipérien ln. ln de n sur n0 va être égal à ln de l'exponentielle de moins lambda t. Donc il va être égal à moins lambda t. Donc on a استعملنا الخاصية ديال الدالة اللوغاريتمية. ln ديال l'exponentielle ديال x هو x. دونك هادشي هو اللي استعملنا هنايا. هذا عطاتنا moins lambda t. ومن تما غنجبدو lambda égal à moins 1 sur t ln sur n0. Donc حنا بغينا at égal à 2 minutes. غادي يكون عندنا n 2 minutes égale à 23 fois 10, 16 noyaux d'après les données. Donc lambda غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك 1 على 2 عند 2 دقائق. دونك غنضربو في 60 باش نحولو للثواني. و n0 راه عندنا 57 في 10 أس 17 و n le nombre de noyaux at égale à 2 minutes ou 23 fois 10. Donc on trouve lambda. D'où à lambda A, l'activité t 2 minutes va être égale, donc on dirait l'application numérique, on dirait lambda, on dirait n dial d'abord on va trouver 6,15 10 15 becquerel si j'ai pas fait d'erreur les applications numériques. Alors vérifiez. On passe maintenant à l'exercice 4. Le titane 53 est un noyau radioactif qui se désintègre en émettant un électron. En émettant un électron, c'est-à-dire la radioactivité bêta-. Il possède un temps de demi-vie, T1 demi, 32,7 secondes. Donc le temps de demi-vie, il faut écrire l'équation de désintégration du titane 53 et calculer la constante radioactive lambda du titane. Donc on va écrire l'équation de désintégration, ça نعرفو le noyau père, ونعرفو le noyau fils, ونعرفو كذلك le type ديال la radioactivité باش نكتبو l'équation ومن بعد غادي نابليكيو les lois de conservation. باش نكالكوليو la constante radioactive lambda du titane عطاونا T1 demi, donc نستعملو العلاقة ما بين la constante radioactive lambda qui est égale à Ln sur T1 demi, شفناها في الدرس. Alors voyons ça en détail. Donc l'équation de désintégration du titane, قالنا بأن التيتان 53. Titane 53, c'est-à-dire أن le titane نقلبو بعدا على l'élément ديالو نحطو عليه هنايا. Donc c'est pour cela que j'ai utilisé ça. Donc titane. Donc le titane c'est Z22, Z22. لأن هاد 53 c'est A. Le titane 53 c'est-à-dire A. بحال ما كنقولو carbone 14, carbone 12, carbone 13. هذا كيعني أن A كيساوي مثلا إلا قلنا carbone 14 كيعني أن A 14. Mais
Z راه غيبقى نفسه لان ميم إليمون. دونك غنقلبو على ليليمون تيتان شحال هو الزيت ديالو في الطابلو بيريوديك اللي هو هذا 22 تيتان 22. دونك Z égale à 20 à 22. Donc les données de l'exercice, l'équation des intégrations du titane, d'après le tableau périodique, T égale à 53, 22, 53 ليزوتوب 53 عطاوه لينا في لينونسي 22 جبناه من الطابلو بيريوديك الرمز كذلك السامبول من الطابلو بيريوديك كيقول لنا بانه émission d'un électron donc radioactivité bêta moins donc TI va donner naissance à un noyau qui a A et Z plus un électron. ونطبقوا les lois de Soddy نديرو 53 égale à A plus 0 donc A ديال le noyau fixe غادي يكون هو 53 Z ديالها غيكون 22 égale à Z moins 1. Donc Z égale à 22 plus 1 c'est 23. ونرجعو عاوتاني للطابلو بيريوديك باش نعرفو على السامبول ديالو اللي هو اكس. هذاك اكس اش كيمثل شنو هو هذا ليليمون هذا باش نعرفو خصنا نقلبو على زد 23. دونك الا مشينا للطابلو بيريوديك غنلقاو زد 23 اي ساجي د ليليمون فاناديوم. وهكذا يمكن لنا نكتبو دابا ليكواسيون فينال ديالنا تي اي 53 22 غتعطينا الفاناديوم 53 23 بلس بيتا 1. Alors, deuxième question, la constante radioactive lambda, elle date T1 demi égale à 32,7 secondes et on sait que lambda égale à Ln2 sur T1 demi. Donc, on a باش ما يتنساوش ليك واش اللوغ Ln2 enfin ماشي اللوغ Ln2 على T1 demi ولا T1 demi على Ln خصك دائما تعرف بأن l'unité ديال لامدا هي سكوند موان 1. ملي كتكون سكوند موان 1 دونك لامدا عندها سكوند موان 1 دونك لابارتي الاخرى اللي غتكون من الجهه ديال يساوي تي ان دومي خصها تكون لتحت باش تكون السكوند باش طلعناها للفوق تعطينا سكوند موان 1 لان ال ان 2 ما عندهاش اونيتي وهكذا غتكون لا غولاسيون ديالنا هوموجين متجانسه سكوند موان 1 على اليمين وسكوند موان 1 على اليسار باش تبقى تذكر هاد لا غولاسيون. وكذلك بالنسبه لتي ان دومي تي ان دومي الي تيغال ال ان سور لامدا سهله تحفظها. دونك إلا ما عرفتيش تلقاها من جديد تعاود تغوديمونطريها مي سي ميو دو سافوار كومون لا غوديمونطري ان نوفو سي ميو. دونك لامدا ايكال ان ونديرو لابليكاسيون نيميريك وغنحسبو وغنلقاو 2,12 moins 2 secondes moins 1. Et comme ça on a répondu à notre question. Exercice numéro 5, compléter la chaîne de désintégration du radium 226. Donc كيقول لنا بأن البروميي A 226 88 غندير غير الاولى والباقي بسيط درنا من التمارين من قبل بحالو. دونك ار ان غنقلب على ا والزد ديالو. دونك ليميسيون كيقول لي بان الفا سيتادير غيكون ليليوم سيتادير انا في لا رياكسيون تما غندير بلس اش او 4 2 اي ابري اون ابليك لا لوا دو سودي غندير 226 كتساوي ا زائد 4. دونك من هنا غادي نجبد بان ا كيساوي 226 ناقص 4 ونفس الشيء بالنسبه للزد. دوزيام حتى هي راه الفا دونك ار ان راه غنكون لقيتو من قبل ثم من بعد منو بنفس الطريقه غنجبد بي او و بي او البلومب عندنا من هنايا من الزد ديالو غادي تعرف اشنو هو ليميسيون لان غتكون لقيتي ديال البي او الزد ديال البي او وتما عندك 82 دونك الا تزاد راه غيكون عندك تما ناقص دونك ايميسيون بيتا موان وإلا كان نقص راه غادي يكون عندك بيتا بلس باش يكون يساوي. دونك من بعد طبق لي لوا دو سودي وتما غتكتشف تيب دو راديو اكتيفيتي. دونك هاد التمرين هذا غادي نفوتو حاول ما امكن ديرو. انا عطيتك ليكزومبل بالنسبه للاول غتطبقوه على الاخرين بسهوله باش نسرع شي شويه. Voici une chaîne de désintégration à partir du thorium 232. La question identifie à chaque étape le type de radioactivité. فهذا بسيطة جدا. بالنسبة للأولى la particule émise هي l'hélium donc c'est désintégration type alpha. ثم الأخرى اللي تبعها كاين émission ديال un électron donc c'est bêta moins ainsi de suite وهكذا. هذيك الأخرى ديال ار ا اللي فيها نجمة وكتحول ل ار ا زائد غاما سي radioactivité غاما بيان سور. دونك كيبقى ا نفسه وزد نفسه دونك شكون اللي كيتغير هو لينيرجي اللي كتنقص pour devenir plus stable.
Exercice numéro 7. Complétez les équations suivantes en précisant la particule P et le noyau fils. هذا كذلك نفس الطريقة بالنسبة للآخرين اللي من قبل. ناخذ المثال الأول فقط. Donc كيقول لنا بأنه بيتا بلس. Donc la particule غتكون هي E0 plus 1. Enfin positron. Bien, positron. ومن بعد غادي نابليكي la loi de Sudi. غندير 15 égal à A plus 0. Donc A égal à 15. الأخرى 8 va être égal à Z plus 1. Donc Z غادي يكون هو 8 ناقص 1. Donc غادي يكون هو 7. 15 7. Donc c'est de l'azote. C'est un isotope d'azote. ونفس الشيء غادي بنفس الطريقة بالنسبة للآخرين اللي غادي تلقى. بالنسبة للسي donc la particule émissée gamma A غيبقى هو 234 و Z غيبقى هو 91 نفسه. Alors on va passer à cet exercice-là qui nécessite un peu d'étapes et un peu de précision. Donc l'uranium 235 est un isotope naturel. Il représente 0,62% de l'uranium présent sur Terre. Souvent utilisé dans le domaine de la fission nucléaire, mais il peut également subir une désintégration alpha. Désintégration alpha. La première question, écrire l'équation de désintégration de l'uranium 235. Déterminer le nombre de noyaux radioactifs contenus dans 3 grammes d'uranium. Déterminer la constante radioactive lambda. On déduire son temps de demi-vie. Son noyau fils de désintégration tour en thorium. On déduire la particule émise lors de cette désintégration. On a des données, la masse molaire de l'uranium 235 وكيعطينا l'activité massique. عطانا l'activité massique. كنعرفوا بان l'activité لا l'unité ديالها هي البيكيرال ولا الكيلو بيكيرال. بينما هنايا عطاها لينا بالكيلو بيكيرال باغ غرام يعني فوا غرام موان 1. علاش؟ لان سي با هي هادي ماشي l'activité مي سي l'activité massique يعني النشاط الكتلي. وعطانا كذلك لا كونستانت دافوغادرو اللي معروفه. نبداو بلا كيستيون نيميرو 1. l'équation de désintégration de l'uranium. عرفنا باش نكتبوا l'équation de désintégration دائما خصنا نعرف l'élément pair ديال يعني النوايو pair ونوايو فيس ونعرف type de désintégration. type de désintégration قال لي الفا. عطاني l'uranium 235 donc خاصني Z ديالو bien sûr l'uranium 235 خصني نعرف l'élément uranium شحال كيساوي Z ديالو. Z ديال راه معروف هو 92. دونك يمكن لك ترجع للطابلو كذلك باش تلقاه طابلو des éléments chimiques. On commence par la première question. Équation de désintégration. D'après le tableau périodique U235 c'est Z92. Et désintégration alpha, donc elle va donner naissance à un noyau XAZ fils plus un noyau d'hélium 4,2. On applique les lois de Sudi. وغادي نلقاو A 231 و Z 90. وغنرجعو كذلك باش نعرفو هاد ليليمون هذا غنرجعو للطابلو ديالنا اللي هو الثوريوم اللي غادي يكون في واحد ليطا اكسيتي. ربما تقدر ما تعرفش واش غيكون في ليطا اكسيتي مي غتشوف من بعد بان لا كيستيون لا ديرنيير كيستيون غتبين لينا بان الثوريوم كي سو فورم هنايا غيكون دون ان ايطا اكسيتي. وغادي نشيرو لهذا في السؤال الاخراني. رجعوا للدوزيام كيستيون. déterminer le nombre de noyaux radioactifs contenus dans 3 grammes d'uranium 235. Alors là, il faut utiliser quelques corrélations que vous avez déjà vues en chimie auparavant. Donc, le nombre de noyaux radioactifs contenus dans 3 grammes. On sait que, quand il faut bien la quantité de matière le nombre du constituant divisé par le nombre d'Avogadro. C'est ça la définition de la mole, de la quantité de matière. Quand il faut bien la quantité de matière, il y a la masse, elle a la masse molaire. Donc, donc la masse, elle a la masse molaire, c'est la quantité de matière, lequel N sur Na. N, il y a le nombre d'atomes contenus dans cet échantillon, c'est-à-dire le nombre de noyaux, divisé par le nombre d'Avogadro, et comme ça on trouve que le nombre d'atomes, c'est-à-dire le nombre de noyaux en même temps, va être égal à M sur M fois Na. On peut dire l'application numérique, elle prend 7,7 fois 10, 21 noyaux d'uranium 235. Je vais la troisième question, déterminer la constante radioactive lambda. Alors, pour trouver lambda, c'est facile. Dans l'activité massique, كتساوي 79.96 كيلو بيكيرال
غرام موان زان. سيتادير شنو كيعني هذا؟ أن لاكتيفيتي أ كتساوي لاكتيفيتي ماسيك فوا لا ماس. دونك باش تعقل عليها راه سهلة جدا، غير بلي زونيتي. عندك هذيك عندها الكيلو بيكيغال غرام موان زان، دونك باش تولي اكتيفيتي وتكون عندها لونيتي ديال البيكيغال خصنا نضربوها فشي حاجة اللي ديال الكتلة اللي هي بالغرام، دونك غادي تساوي فوا لا ماس. وكنعرفو بأن لاكتيفيتي أصلا راه كتساوي لندا ان. دونك لاكتيفيتي سي لاكتيفيتي ماسيك فوا لا ماس qui est égal à lambda n. Donc lambda il est égal à m fois la masse sur n. عندنا la masse 3 غرام وعندنا l'activité massique وعندنا le nombre de noyaux لقيناهم من قبل. دونك غنديرو لابليكاسيون نيميريك وما نساوش هذيك كيلو بيكيغال نحولوها لبيكيغال باش تعطينا نتيجة بالسكوند. كيلو بيكيغال هي 10 أس 3 بيكيغال، هذاك الشيء علاش ضربت تما في 10 أس 3 بيكيغال. والغرام راه كيبقى مع الغرام، دونك بالنسبة لي زونيتي الغرام مع الغرام موان زان غيمشيو وغتبقى عندنا النتيجة بالبيكيغال. والبيكيغال راه كنعرفو بأنه هو السكوند موان زان. دونك لندا إيكال 3,1 fois 10 moins 7 secondes moins 1. La question numéro 4, on déduire son temps de demi-vie. On a dit on déduire, donc on نستعملو lambda. Donc كنعرفو بأن lambda كتساوي ln2 sur t1 demi, c'est-à-dire que t1 demi كيساوي ln على lambda. C'est très évident. Donc t1 demi يساوي ln على 3, fois 10 moins 17, 3,1 لأن لقينا lambda من قبل كتساوي 3,1 fois 10 moins 17. Donc comme ça on fait l'application numérique وكنلقاو 2,2 fois 17 secondes. On peut نحولوها للعام en غتعطينا 7,08 في 10 أس 8 en. La dernière question, la particule émise est gamma. Enfin là رجعنا لهنا son noyau fixe se désintègre à son tour en thorium. هذيك لو noyau fixe كيقول لنا se désintègre à son tour en thorium. راه أصلا عايدة الثوريوم. Donc c'est le thorium, هذيك le noyau fixe c'est du thorium à l'état excité et on déduire la particule émise lors de ces désintégrations. Donc هنا باش يبقى نفس l'élément thorium هذيك كاينة في l'état excité والأخرى غادي تبقى في l'état stable. Donc في هذه الحالة هذه غتكون émission de la particule gamma. Et comme ça on a répondu à l'exercice numéro 8. Donc on passe au dernier exercice, âge de la Terre. هذا هو la question اللي كنا طرحنا في البداية ديال الدرس ديالنا، بأن قلنا بأن بالفوائد ديال لا راديو اكتيفيتي يمكن لنا أننا بواسطتها نديرو أو نحددو العمر ديال الأرض. الوغ بور ليكزيرسيس كله ما قراه مزيان ربما تكون قريتيه. اللي كيهم عندنا هنايا هو أننا غادي نستعملو في هاد لا داتاسيون l'uranium ou le plomb, l'uranium ou الرصاص. Donc permet de déterminer assez précisément l'âge de la Terre. كيمكن يحدد لنا العمر. لو بلومب étant le produit final stable ولا كيكون لو نويو فيس اللي كتكون النهاية ديالو كيكون البلومب يعني الرصاص المستقر. L'uranium 238. Donc si l'on mesure la quantité de plomb 206 dans un échantillon de roche, donc il a خدينا واحد لا روش وقمنا بالقياس ديال البلومب اللي كاين فيها en considérant qu'il n'y en avait pas initialement باعتبار انه ما كاينش فيها اصلا في البدايه ديالها. on peut déterminer l'âge du minéral ديال المعدن اللي كاين في هاد لا روش. on s'intéresse à un échantillon de roche dont l'âge correspond à celui de la terre. donc هنا نهتموا بواحد العينه ديال واحد الصخره اللي العمر ديالها هو العمر ديال لا تير. La courbe de décroissance radioactive théorique نظري de cette roche est fournie dans le document 1. Donc يعطينا في le document 1 le nombre de noyaux d'uranium en fonction du temps. Le nombre de noyaux de plomb mesuré dans la roche à la date T في هذه اللحظة هذه يعني في واحد لا دات قمنا بالقياس ديال اللي سمينا هاد لا دات تنسميوه تي ديال لا تير اللي يعطينا العمر ديال لا تير. لقينا فيه بأن لو نومبر دو بلومب اللي كاينين فيه هو 2.5 في 10 أس 12. دونك خدينا واحد العينة، هذيك العينة قمنا بالميزور ديال البلومب اللي فيها لقينا لو نومبر دو نوايو ديالو هو ان بي بي تير اللي هو 2.5 في 10 أس ناقص 12. السؤال الأول انديكي لو نومبر انيسيال اون اي تي زيرو دو نوايو دورانيوم، يعني شحال كاين في هاد لاغوش هادي شحال كان فيها ديال لي نوايو ديال لورانيوم في ليطا انيسيال تي ايكال زيرو. انا راه بسيطه غتمشي لا كورب ديال غتلقى تي ايكال زيرو هنا
عندك ا تي ايكال زيرو شحال عندنا 5 دونك 5 نضربوها في 10 أس 12 دونك هنا غيعطينا لو نومبر دو نوايو دورانيوم اللي كاينين ا تي ايكال زيرو. هكذا غنكونو جاوبنا على السؤال ديالنا. الوغ هذا هو السؤال الاول. دونك عندنا 5 في 10 أس 12 نوايو ديال l'uranium في البداية t égale à 0. Deuxième question, définir et déterminer graphiquement le temps de demi-vie T1,5. كيفاش كنحددو T1,5 graphiquement قلنا بأنه il correspond le T1,5 le temps nécessaire pour que le nombre initial de noyau soit égal à la demi يعني demi نص ديالو غادي يكون مساوي. دونك عندنا 5 هنايا t égale à 0 دونك غنقلبو على n 0 مقسوم على جي 2.5 في 10 أس 12 دونك نقلبو على 2.5 غنمشيو لهنا غنلقاو 2.5 نديرو لا بروجيكسيون ديالنا لهنايا وغنلقاو T1,2 هادي هي T1,2 دونك غنطبقو لا définition. Donc le temps de demi-vie T1,5 la durée au bout de laquelle la moitié des noyaux d'un échantillon se sont désintégrés. Ici on trouve à peu près 4,5 fois 10 9 منساش هنايا l'unité نضرب في 10 أس 9 دونك غادي نلقى هنا 4,5 à peu près. دونك هنا غادي تقسم على 4 دونك غتكون 4,5 في 10 أس 9. On passe à la question suivante. Exprimer le nombre de noyaux d'uranium au cours du temps. Donc أنا شكون اللي كيعطينا هاد l'expression la loi de décroissance. Le nombre de noyaux à l'instant donné t n de t égale au nombre initial fois l'exponentielle de moins lambda t. On sait que la population d'un échantillon de noyaux radioactifs évolue selon la loi de décroissance radioactive اللي هو معروف عندنا. Donc une U à l'instant t, le nombre de noyaux d'uranium à l'instant t égale au nombre de noyaux d'uranium à t égale à 0 l'exponentielle moins lambda t avec lambda égale Ln2 sur T1,2 T1,2 راه حسبناه من قبل دونك lambda ممكن نحسبوها مباشرة. Alors, établir la relation entre le nombre de noyaux d'uranium au moment de la formation de la roche. Une U est 0, une est terre et une est plomb. Donc, غنلقاو العلاقة ما بين يطلب منا نبحثو على العلاقة ما بين عدد النوايات T égale à 0 ديال اليورانيوم وعدد النوايات ديال اليورانيوم اللي كاينين دابا في هاد اللحظة هادي فاش كنديرو حنا لا ميزور ان تير وعدد النوايات ديال البلومب. دونك هنا شنو غادي يكون بطبيعة الحال؟ غادي يكون لو نومبر دو نوايو d'uranium اللي غادي يبقاو دابا غادي يكون هو شحال كان عندنا في البداية t égale à 0 ناقص شحال كاين عندنا دابا ولو نومبر ديال شحال كاين عندنا او لو نومبر اللي غادي ديسباري هو لو نومبر اللي غادي يتحول للبلومب. دونك اللي يتحول للبلومب هما اللي qui sont disparus. Donc ولكن mais en considérant qu'il n'y a pas de noyau de plomb initialement présent dans la roche كنفترضوا بأن في البداية ما كاينش لي noyau de plomb في la roche. Donc la relation, donc le nombre de noyaux sur Terre sera le nombre de noyaux اللي كانوا عندنا في T égale à 0 moins le nombre de noyaux du plomb. Donc هذوك هما اللي غادي يبقاو لأن هذا النومبر دو noyaux de plomb sur Terre كيساوي لو نومبر دو نوايو دورانيوم اللي هما ديزانتيغراو يعني اللي اختفوا لأنهم تحولوا للبلومب. وهكذا ممكن نكتبوا هاد العلاقة بيناتهم. دونك عدد النواة ديال اليورانيوم اللي كاينة دابا كيساوي عدد ديال النواة ديال اليورانيوم اللي كانوا في البداية t égale à 0 نقصوا منهم عدد ديال النواة اللي اختفوا وعدد النواة اللي اختفوا هما كيساوي عدد النواة ديال البلومب اللي ظهروا اللي بانوا لأنهم تحولوا للبلومب. J'espère bien que vous avez bien compris cette relation. Calculer le nombre unitaire de noyaux d'uranium et déterminer l'âge de la Terre. Alors pour calculer donc on va faire tout simplement l'application numérique. شحال كان عندنا في البداية هو 5 في 10 أس 12 شفناها من هنا t égale à 0 وشحال ديال النوايا ديال البلومب درنا لا ميزور ولقيناها بأنها 2.5 في 10 أس 12 دونك غنديرو الفرق بيناتهم. دونك اللي كاين عندنا دابا هو 2.5 في 10 أس 12. دونك باش نلقاو لاج ديال لا تيغ غنستعملو لو لوا دو ديكرواسونس ان دو تي اللي كاينين دابا راهما كنعرفوهم غيساوي ان 0 فوا ليكسبونونسيال دو موان لامدا تي وحنا كنبحثو على هذيك تي هو لاج ديال لا تيغ. دونك تدخل لوغاريتم نيبيريان وغتلقى هاد لا غولاسيون دونك تي لا تيغ ايكال ا ال ان اون يو ديال تي 0 سور اون يو ديال لا تيغ مقسوم على ال ان فوا تي 1 فوا تي 1 وهكذا غتلقى لاج ديال لا تيغ. هادي راه لقيناها من لوا ديكرواسونس اللي كنا شفنا
قبيله من هنايا من هاد لاغولاسيون. دونك نرجع ليها باش نعاودو نشوفوها، اللي هو هذا من هنايا. من هنا غنجبد هاد التي هذا، غندخل لوغاريتم نيبيريان. هادي شفناها في الدرس، مبغيتش نعاود من جديد، شفناها في الدرس كيفاش نجبدو هاد التي هذا. دونك ال ان هنايا و ال ان هنايا، وغتمشي حتى تجبد التي منها مباشرة. وهي هادي فاش غدير لابليكاسيون نيميريك ديالك، وغتلقى لاج ديال لا تير، وهكذا كنلقاو لاج ديال اي حاجة. دونك كنلقاو تقريبا إلا درتي لابليكاسيون نيميريك هنايا هو هذا. Alors, on arrive à la fin de ces la correction bien ماشي correction، c'est seulement des flashs اللي غادي يساعدوك. اما نتايا راه خصك تاخد ستيلو ديالك وتحاول ديرهم. كنتمنى انني نكون كنفيدكم في هاد الدروس هادو وكونوا واضحين. الا كان عندك شي مشكل ولا شي حاجه في شي فقره ولا شي تمرين من هادو، ما ترددش، كتبوا لينا في التعليق، وان شاء الله غادي نساعدك في الحل بحول الله بطبيعة الحال. إذا نلتقي بإذن الله في فيديو قادم. لا تنسوا الاشتراك ومشاركة محتوى القناة وتشجيعنا على الاستمرار. والسلام عليكم ورحمة الله، وحد موفق للجميع. إلى اللقاء.